السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعيني العزاز، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا هاد الطويجين بالدجاج والخضره. اش نقول لكم، ساهل وكيجي لذيذ لذيذ بزاف. كما كتشوفوا يعني مرة مرة كنبغيو هاد الطويجنات هادو. مخلطه هكا الخضرة مخلطه. المهم اي خضرة عندكم اللي عندها شي حاجة يعني في الدار عمله، بحال اللي قلت لكم كيجي لذيذ وزويون. بسم الله على بركة الله. هنايا كما كتشوفوا عندي طريفات ديال الدجاج اللي سبق لي كنت شرمت معاكم. هادو ديك يعني الفخاد، ما عرفتش كيفاش كنسميهم، المهم اللي كيكونوا فوق الفخاد. انا عندي ثلاثة الطريفات كنت شرمت معاكم كما كتشوفوا. يعني اش نقول لكم، كيجيو غزالين بهاد الشرموله هادو. جبتهم خليتهم تترخى واحد شوية من الثلج وعاد باش نعمل بهم الطويجن. عرفتوا كيجيو لذاذين لذاذين بزاف. هذاك الشرموله ديالهم كتدخل فيهم وداك الشيء كيجي غزال الدجاج. المهم هنايا عندي واحد البصله صغيرة شلطتها، غادي نديرها هي الاولى مع شوية ديال قزبر ومعدنوس مقطعين. واصلا راه بحال قلت لكم يعني الدجاج عندي مشرمل. غادي ندير اول حاجة عندي هنا كما شفتوا عندي الشيفرون، عندي خيزو واحد خزيوه وحده قطعتها، وعندي البطاطا ومطيشه بطبيعة الحال. بغيتوها كتضيفوا اي خضرة بحال اللي قلت لكم يعني عندكم تزيدوها كيجي طويجن مخلط ولذيذ. هنايا كنحاول نعمل ديك الطريفة ديال الخيزو مقطعين رقاقين. بغيتوها كتعملوه دواوار عملوه. انا كان عندي شوية خيزو كبير هذاك الشيء قطعته، يعني حيدت له ديك الوسط ديالو، ديك العظام اللي كيكون عنده الوسط كان كبير شوية. داك الشيء باش قطعته يعني حيدت له الوسط وقطعته طروفه صغار. الا كان عندكم هكا خيزو صغير اي قطعوه هكا دواور، واخا ما تحيدولوش ديك الوسط ثاني ديالو. المهم هكا باش كيطيب كنقطعوه رقيق باش كيطيب لنا يعني دغيا في الطاجين صافي. وكنستف عاوتاني البطاطا قطعتها حتى هي دواور. بالنسبة للبطاطا ديروا الشكل اللي بغيتو، يا دواور يا طويلة، المهم الشكل كيبقى كل واحد واختيار ديالو. المهم كنستف البطاطا ديالي. صافي من بعد ما كنكمل البطاطا بتستاف كنجيب النص ديال المطيشه اللي خليتها بقشور ديالها ما قشرتهاش. كنعملها هكا دواور نعملها فوق الطاجين كتجي غزاله كتعطيه واحد البنه خاصة به. المهم كنضيف ديك القزبر معدنوس اللي عندي مقطعين. بالنسبة للعطريه غادي نجيب الطبسيل وغادي نعمل فيه الزيت اللي عندي مخلطه، يعني الزيت الرومية والبلديه، وغادي نعمل شوية ديال البزار وشوية الخرقوم. مع شوية الملحة بطبيعة الحال، وكنزيدو نخويو عليه واحد شوية د الماء. نتوما يعني الماء هذا هو اللي غادي يطيب لي فيه الطاجين ديالي، يعني هذا الماء اللي غنعمل هنايا صافي ما غاديش نعاود نزيدو. كنحرك ديك القامة مزيان صافي. كنخوي هكا فوق البطاطا صافي. غادي نزيد واحد شوية هانتوما صافي. هذا الماء اللي شفتو يعني عندي في الكاس هو اللي عملته، غادي يطيب لي فيه الطويجن ديالي وغادي نقص له البوطه ويطيب على خاطرو. هنايا عندي جبرت هاد النويص ديال السودانية عندي تما، قلت غادي نعملو. كنت عملت يعني طريف من قبل، وطريف هاد الطريف قالي قلت انا نعملهم فوق منه. غادي نزيد واحد الطريف ديال الحامض اللي كيبغي الحامض. صافي. ودابا يعني الطريقة باش يطيب لنا الطاجين ديالنا دغيا دغيا، يعني كيطيب بسرعة. المهم ما يحضيش هكا نص ساعة ما كملاش، والبوطه منقوصه كنقصوا البوطه وكيطيب لنا في نص ساعة. يعني المهم دغيا دغيا، يعني هكا الواحد اللي كان مزروب دغيا يطيب له الغداء ولا العشاء. هي كنجيبوه يعني بلاستيكه هكا، البلاستيكه من طبيعة الحال تكون نقية ولا السلوفان ولا اللي عندكم، وكنعملوها من فوق هاد الطاجين. دغيا كيطيب صراحة الله، كيطيب وكيجي ملبي ومعسل. نتوما غادي تشوفوا يعني كما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو كيجي غزال. صافي هنايا غادي نغطي عليه. المهم الا شفتوه يعني مرة مرة طلعوا عليه، الا شفتوه ما نعرف يعني الغطايه تزيرات عليه وبقى كيفيض اولا هذا، عملوا له المعلقة. صافي هنايا راه بدا كيطيب وعملت له هكا المعلقة، شفتو بقى كيفيض واحد شوية. عملت له يعني انا الخضرة كتطلق الماء، نتوما عارفين يعني، واخا عملت له شوية الماء راه المهم بقى كيطلق هكا الغطايه زيرات عليه وبقى كيفيض شوية المرقه. وعملت له المعلقة الميكا، نتوما كتشوفوا يعني رزقو كامل كيرجع في ديك الخضرة. هانتوما يعني الطواجن ديالي كيطيب، هانتوما تبارك الله كيرافع كيرافع. هنايا الا شفتوا يعني كان الميكا تنفخت كنتقبوها هكا، هانتوما كتقبوها واحد شوية وصافي. وكنعاود نغطي عليه حتى كيطيب لي الطواجن ديالي. هنا راه قلت لكم البوطه عندي منقوصه، يعني تقدروا توجدوه حتى اخر لحظة ويطيب لكم دغيا دغيا. صافي غادي نعاود نشد عليه ونخليه حتى يطيب على خاطرو ونعاودو نتلاقاو. صافي هنايا من بعد ما طاب الطويجن ديالي، هنايا جيت كنشوفو طفيت عليه البوطه، يعني طفي عليه البوطه هانتوما. صافي هنايا من بعد ما حيدتهم فوق البوطه، هذا هو الطويجن ديالي كيجي كيشهي ولذيذ ومعسل. كيجي طويجن نقول لكم غزال صراحة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، ولا عجبكم عافاكم ما تنساونيش بالتعليق ديالكم وال like ديالكم وال partage مع الاخوة ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف اللي خطيكم شاركت معكم هاد الطويجين يعني سريع دغيا دغيا خفيف ظريف هاد الفيديو هذا. خليتكم على خير والسلام عليكم. انا كنوريكم انا الطويجين كيف جا. السلام عليكم، الى الفيديو الماجي ان شاء الله بحول الله.